سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنقدم لكم واحد الكيكه اقتصاديه وفي متناول الجميع. عندهم مع المقادير: عندنا 3 البيضات، عندنا دانون ديال الفاني، كاس ونص ديال سنيده، كاس معامرش ديال الحليب، كاس معامرش ديال الزيت، عندنا حامضه، عصير ديال حامضه، عندنا شويه الخل، معلقه صغيره ديال الخل، عندنا 2 الخمارات حمرين وخماره فاني، عندنا قبيصه الملحه وحامضه محكوكه، والدقيق كيبقى على حسب الخليط. غنطحنوا البيض وسنيده والزيت في مونيكس ونطلقوا. المهم البنات، من بعد ما طربنا المقادير كاملين غادي نخويهم في هذا البانيو هنايا، وغادي ندير الدقيق تدريجيا. ونضربهم. المهم البنات، من بعد ما طربنا الخليط مزيان درت الدقيق كيبقى القوام بحال هكا. دابا غندير الخمارات. المهم البنات، الخمارات كنخليهم هما المرحله الاخيره باش ما تخسرش لينا الكيكه ديالنا. المهم البنات، من بعد ما درنا الخمارات دابا غادي نخويوها في المول باش ندخلوها للفران ان شاء الله. انا عندي غير الفران ديال الغاز. المهم ملي نكونوا نخويو خصنا نهزو يدينا الفوق مزيان باش تطلع لينا الكيكه. المهم انا عندي غير الفران ديال البوطه، اللي بغى يديرها في الفران ديال الضو يديرها. المهم البنات، ملي خوينا الكيكه ديالنا غندخلوها للفران ونطلقوها ان شاء الله من يطيب. البنات، هذه الكيكه ديالنا من بعد ما جبدناها من الفران انا دهنتها هنا بالكونفيتير والكوك. المهم باش ما بغيتو تدردروا عليها داكشي كيبقى اختيار اللي متوفر عندكم في البيت. المهم انا قطعت هنايا، الشكل ديالها كيجي بحال هكا من الوسط، كتجي مفشفشه وكتجي رائعه البنات. غير جربوها وما غاديش تندموا، وبالصحه والراحه.